السلام عليكم. الهدف ديالنا دابا شفنا كيفاش نكسبورتيو لي دوني فيشي. دابا بغينا نشوفو كيفاش اننا نامبورتيو دي دوني ابارتير من واحد فيشي تكست. نبداو لامبورطاسيون ديال لي دوني من واحد فيشي تكست. دونك كونترول سي كونترول في نسميها ليكتور ليكتور fichier à partir d'un fichier. نكليك على هاد البوطون هذا. دونك عندنا ستريم واسع كنديروها باش كنكتبوا لي دوني في واحد الفيشي تكست، وعندنا ستريم ريدر كنديروها كنديروها باش نقرا دي دوني ا بارتير من واحد الفيشي تكست. نفس الحاجه ايغال نيو نسمي هذه فيشي ايغال نيو ستريم ريدر، وكنعطيهم بارامتر ديالو الشومان ديال الفيشي ديالنا. غنحاولو عندنا ديجا واحد الفيشي في لابارتيسيون دي هو هذا، فيشي عندنا في لابارتيسيون دي ها هو هذا. غنحاولو نقراو هاد لي دوني اللي عندنا في هاد الفيشي هذا. دونك غنمشيو للكود ديالنا، نمشيو هنا نعطيو الشومان ديال الفيشي ديالنا arrobas d de point fichier point txt point vec. دونك دابا هاد الفيشي هذا فتحناه او مود ليكتور. دابا نقراو منه. باش نقراو ابارتير من الفيشي كنقراو لين بار لين. انا نقول له سترينغ هكا لين واحد ايغال فيشي بوان ريد لاين. هكا نقراو لا لين نيميرو 1 فيشي بوان ريد لاين. دونك داك اللي نافيشيه دابا في ميساج بوكس. غنقول له ميساج بوكس بوان شو ميساج بوكس بوان شو لين 1. دونك دابا هكا عطيني جوست لا لين نيميرو 1 في الفيشي. الا مشيت درت له عاوتاني سترينغ يعني المره الجايه لين 2 ايغال فيشي بوان ريد لاين هكا غيعطيني دابا لا دوزيام لين غنافيشي حتى لا دوزيام لين ميساج بوكس بوان شو ونافيشيو لا دوزيام لين. غنقولو لين 2 بوان فيكل et après نقول له فيشي بوان كلوز باش نفيرميو الفيشي ديالنا ونديرو واحد تيست نشوفو شنو هي الريزولت. غنخليو فورم فيشي هو اللي تيكزيكوتا او ديبار. غنمشي لهنا ونقول له فورم فيشي اكزيكوتور ليكتور فيشي. عطاني لا لين الاول الفيشي ديالنا اول لين فيه مكتوب فيه لين 2. عطاني لا لين اللي موراه. دونك السؤال هنا ما تنكونوش ديما حنا عارفين العدد ديال لي لين اللي عندنا فيشي. يعني ميمكنليش هذيك لوبيراسيون نبقى نعاودها. الا كان عندي 1000 لين نبقى نعاودها بليزيور فوا، ما كتكونش براتيك. دونك هنا غنحاولوا نديرو نوتر سوليسيون هاد لا سوليسيون شنو غنشوفو فيها؟ كيفاش انني نباركوري واحد الفيشي. غنقراش ما نبقاش نقراه لين، غنقرا لين بار لين. ولكن حنا عارفين انه واحد الوقيته ملي كنقول له ريد لاين كيعطيني اون فالور اللي كتانديكي لي انه وصل لا فان ديال الفيشي. بمعنى ملي كنديرو فيشي بوان ريد لاين الا لقى لا لين كاين كيعطيني لا فالور التكست اللي كاين في ديك لا لين. لا ما لقاش كاين كيعطيني اون فالور نول. دونك غنحاولوا نديرو هنايا واحد سيليكت باغ اكزومبل وغنحاولوا نعمروها بلا ليست ديال لي دوني اللي عندنا في ديك الفيشي. دونك هنا غنديرو كومبو بوكس. انا بغيت هذا الكومبو يعمر لي بلي دوني اللي عندي في الفيشي. دونك غنمشي ندير هنا كونترول سي كونترول في هكا نكليكي على هذا البوطون هذا. دونك ديما ستريم ريدر
باش نقرا لي دوني ابارتير من فيشي ستريم ريدر فيشي égal new stream reader ونعطيهم البارامتر ديالو arrobas d de point fichier point txt دونك دابا هنا الا مشيت غنمشي ندير لا string هكا string line égal à fichier point readline شنو يعطيني لا لين الاول. دونك هاد لوبيراسيون هاد لين ريد لين خصني نعاودها واحد العدد ديال المرات. دونك شنو غندير؟ عندي هنا بوكل وايل طونك لين ديفيرون دو نول مازال ما وصلت لنول حيت اخر الا ما لقاش شي لين كاين في الفيشي لا فالور اللي كترجع ليه هادي كترجع ليه اون فالور نول ديك لا فالور نول غتستوكا هنايا. دونك وايل لين ديفيرون دو نول شنو غنديرو؟ غنقول له كومبو بوكس. دونك دابا لين راه ديفيرون ملي غيدخل لهنا راه ما دخل الا راه لين ديفيرون دو نول. اما الا كان لين كيساوي نول صافي دير وصلنا لافان ما عندنا ما ناجوتيو في الكومبو بوكس ديالنا. كومبو بوكس 1 بوان ايتمز بوان اد غنقول له لين اجوتي لين بوان فيرغول واخا. دونك دابا خصني نقرا لا لين سويفونت غنقول له لين ايغال فيشي بوان ريد لاين غيقرا لا لين الجاي وغيتيستي واش لين حيت هادي راها بوكل يعني هاد البلاصه هادي كتعاود طونكو مازال لين ديفيرون دو نول غيقرا لين ويرجع لهنايا واش لين ديفيرون دو نول. الا كان لين ديفيرون دو نول صافي دير لين كاين شنو غيدير له؟ غياجوتيه في لا ليست ديال لي زيليمون ديال الكومبو عاوتاني يدوز يقرا لا لين سويفونت ولا كان ديفيرون دو نول غياجوتيه الا ما كان كيساوي نول غيخرج. ملي غنخرجو اوتوماتيكمون خاصنا نفيرميو الفيشي ديالنا غنقول له فيشي بوان كلوز هكا نديرو ديمار. دونك غنمشي نكليك على دابا الكومبو في الاولى هو خاوي كليك على ليكتور هادي نكليكي دونك هو عطاني لي دوني اللي عندي في الفيشي تافيشاو لي في الكومبو. دونك هكا ممكن باركورو الفيشي كيلكو سوا النومبر ديال لي لين اللي فيه يعني بلا ما نعرفو العدد ديال لي لين لانه ماشي براتيك.